طبشور على الارض يا عم، هدول الولاد ضلوا يخربشوا، ما بضبون اهلهم، ما بضبون. bonjour يا زارا. يي اهلا ناتالي، منيحة؟ كيفك نادين، منيحة؟ شو اخبارك؟ خبرينا. الحمد لله ماشي الحال، انتو كيفكم؟ كيفكم؟ كيف هالولاد؟ شو ما عم بعذبوكي يعني؟ ماشي الحال، ماشي الحال، ماشي. عندكم عيد بهالبيت من غير شر؟ عيد مين؟ لا يا عم اسكتي، اليوم على بكره شفت نبيل جوزها لفاديا. دخلك ما اساله ايه؟ قال فاديا مدري شو بها، عامله dépression ما dépression، قال شو اليوم عيدها كمان، قال لي بشرف ناتالي please اطلعوا لعندها عيدوها هيك سيروها، حرام ضايقه ومزعوجه. حرام فادو حرام. شفتي؟ انا قلت بخد لها يلا ما زال عيدها، بخد لها جاتو وبطلع، بتطلعي؟ والله عفاكي نطلع، ما عندنا يلا بقول جايبته انا وياك الجاتو. منيحة فكرة، يلا. okay okay. بس تيجي هالاسانسير. انا فادي الشرير يا ماما. فاديا حبيبي، كيفك يا فاديا؟ bonne fête يا فاديا، bonne fête. عيدك اليوم، bonne fête. bonne fête bonne fête بالحيط، اتركوني يا جيران ما حدا يحكي معي. شو بك هلا؟ بس فاديا شو بك؟ عاملة dépression يا ناتالي. ليه طيب؟ dépression، deux، اثنين، مش وحدة، اثنين. شو في هلا؟ خبرينا. أنا فادي الشريعة يصير عمري 44 سنة، ما حدا قال. إيه ولا ولا فاديا. ليه؟ طب ليه؟ شي مرة أزيد حدا؟ شي مرة يا عمي والله لا بيجي صوب حدا، لا بتعاطى مع حدا، لا بأذي حدا. هلا صحيح إني أيام بلقلق شوي وبنقل شوية حكي وبخرب بيوت هالعالم ونص نسوان الحي مطلعين من وراي، بس كله بدون انتباه يا جماعة، كله على طيبة قلب بعمله، مزبوط ايه ولا لا؟ ايه يعني مزبوط مزبوط. شفتي؟ طب بلاها الحياة، بلاها بلاها الحياة، بلاها الحياة، اتركوني ما حدا يحكي معي. يا فاديا روقي، يا فاديا ما كنت عارفة انه بدك يصير عمرك 44؟ بلا عارفة، حاسة، كنت حاسة انه بدي يصير عمري، حاسة انه في شيء، هاي ال 44 حاسة انه بدها توصل، بس مش عارفة رح تضيق على قد. طب هيدي اكيد صايبة عين، اكيد صايبة عين، كل سنة اكبر سنة في صايبة عين بدها. واللي قاهرني انه كل سنة بزاد التاريخ، معقول 17 شباط كل سنة؟ طب ليه؟ شو كاتبين؟ اكيد طيب. دخلكم ما حدا يحكي. عيدك هيدا شو بك؟ ما تجيبي لي، ما تقولي هالكلمة دي، ما تقوليها. اخ طولي بالك، طولي بالك يا فادي، طولي بالك. لازم يعملوا حل يا عمي، لازم يلاقوا الدولة تلاقي لنا حل. يا حبيبتي ما بعرف، يعملوا شيء، يعملوا ضريبة العمر مثلا، ضريبة على العمر. كيف يعني؟ يعني بدل ما يعملوها ضرايب على طعمة وشلفات واشياء مش منطقية، كهرباء وتليفون ومي يطلعوا مصاريف وما بعرف شو يرغموا الاشياء، يعملوا ضريبة العمر بدل ضريبة الدخل، في أحلى منها. طب كيف؟ يا حبيبتي مثلا أنا عمري فرضا 40 سنة. ايه. بيجي علي 20% ضريبة عمر، احسبيهم قد ايه بيطلعوا؟ 32 سنة. ايه. في أحلى منها، بصير عمري 32 سنة. بروح عند المختار، خيي هاي تذكرتي 40، مدام عليك 20% ضريبة عمر، مزبوط ايه ولا لا؟ تك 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 بيخصم بينزلها 32، بيختم لي اياها وارتحنا وخلصنا. فيها منطق؟ مش منطقية يعني. طب حدا يحكي، العالم وين؟ حدا يقول، حدا يحكي، أنا فادي الشيرة 44 مش معه. لا لا فادي لا. حدا يحكي. لا لا فادي شو هالحركات بقى انت؟ مش لا اللي بده يزيد، اللي بده يقهرني زيادة، انت بتعرف الاشياء كيف بتجمع على الواحد، ولما الواحد يكون منحوس عدا عن ال 44 سنة والعيد. امبارح فرد نهار ثلاثة قالوا لي طنط. لا يعني في ناس حظها بس هالقد لا، هذا هاي المصيبة. طيب وين وكيف؟ وين وكيف؟ لك بنفس البناية، بعد ما ظهرت من بنايتي قبل الضوء، نازلة محسوبتك أنا زبط حالي ونازلة بالأسانسير. فتحنا باب الأسانسير طلع بوجه ابننا لهي الحي كماليا بالسادس جانو، قلت له bonjour جانو، قال لي bonjour tante. ما لحق كفيها، ما يعني وصل طنط هي شو هذا نمرود مثل امه، طنط قصيرة انا ليه هيك شوي عند قري، لو طنط طويلة نص مصيبة. ما كملت طنط جي شبيته اياها direct هيك هيك هدول الاربعة الاربع سنين طق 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 دغري دغري. هي صارت طنط، قلت له ما تواخذني مش بقصدي، قال لي بسيطة مش مثل طنط، وتي طويلة انه عم يتنمرد، ايه تي طويلة غيرها. ما لحق يخلص التي، شيلي جزدانك البنة يا فادي، هذا مع البكل الحديد شارينه على وياك، عرفتي؟ بكل الحديد هيك، وجيت وطرش طرقته اياها هيك على السرير التحتانية ولبت بالارض الصبي من كتفه. من كتفه؟ ايه. كيف يعني؟ شو هلا انه من كتف يعني، لا من ايده ولا من اجره، من كتفه، عم تعلقوا على شغله وانا عم خبركم. طيب كفي هلا. اشد بالارض، إيه؟ انا انه كمان بدون انتباه وحاطط جسر حديد. ايه حاطط آه حديد. إيه؟ وانا شبقته ببكلة الحديد. ايه. قلت له انا ييت الحمد لله على السلامة، يلا حديد بحديد، انه الحديد بيتصلح، ما هو ما حدا بوشي. قال لا الصراحة انا بدي اطلب خبير. ما راح اثنين الصبي. قال بدي اطلب خبير. يا عمي لشو ما بتحرز يعني، صدقيني انا البكلت مكسرة وماشي بال polish يعني بيزبط الجسر. قال لا بدي خبير. يا الله الله. طلبنا خبير، شلنا الارك الحديد وبكلة الجزدان الحديد على جنب، علمناهم بيطفشونا زحناهم، الناس بدها تمرق مع عجل حبيب الاسانسير عرقل هيك صار المدخل هيك. بقى ناطرين الخبير، وصل حضرته هذا الخبير. ليش اكذب عليك نتفي؟ يمكن اصغر مني بشي سنتين او سنتين ونص مش اكثر، ضميريا وحياتك انت. وفايت مبسوط حامل كاميرا يا ما هو بده يصور ايه، وعالوصل الحمد لله على السلامة طان طا ما خليته كفيها. بيعول الأربعة ومن هالكاميرات الكبار ويجي بلعها مع محسوبي، صار كل ما ضحك يبين الفلاش. وبمسكه انا بيضحك وهالفلاش يطقس وتا تا تا. ولقعدنا اشتغلنا فيه، بدنا نشيل الكاميرا بنسحبها ومدري شو بالهي. فوتت مين؟ مين؟ بيو لجنو جوزها لكمال هيدي الحية. فايت البيت طلع شاف جنو هيك محرحرين اسنانه على الارض، قعدوا يلملموهم ويجمعوهم خوي. بس لما شاف بكلتي قديش مكسرة وهيك، لاني متضرر اكثر، ما عاد له عين يحكي شيء. قال الحمد لله على السلامة ست فادية، واذا بتحبي تطلعي تتفضلي لعنا تنتفاهم. هو قال لي هيك نتالي. هون قلت خلص ما بقى بدها، خرمت عليه. ليش شو صار؟ ليه عم بيقول لي طاط؟ ما بيكفي منه اكبر مني بيقول لي طاط. وين قال لك طاط؟ لو كيف ما قال لي طاط يا حبيبتي؟ وين قال لك طاط؟ يا حبيباتي ما انا هو بعرفهم. انت وحده كل ما كبرت بتصير تنتبه كيف الناس بيصيروا يمرقوا هيك التبيس من تحت لتحت. قال لي تفضلي اذا بتحبي اطلعي لعنا طنط فاهم. شو هيك من كل عقلك تنتفاهم؟ طنط فاهم، قاصد انه طنط فاهم. علي عم بتمرق انا هون غبت عن الوعي، ما غبت، جيت بدي غيب رجعت قلت ليه يا بنت بدك انت تغيبي عن الوعي، هو يروح وابنه يسربوا مبسوطين. لا تلبجي شبعته ضربه هون على هول، ما بعرف شو بيقولون هول العروق يلي بتدغري، شبعته اياها هيك غيب عن الوعي. دسيت النبض تاكدت لقيته غايب ورجعت انا وما تحملت صدمة غبت عن الوعي. هاي الكمالة غبت عن الوعي وعيت هون. بسيطة يا عمي روقي، الحمد لله على السلامة. ثلاثة طنط فرد نهار ما حدا قال. لا يعني بس هلا خلص فادية لازم تروقي طولي بالك، نحن جايين تنعيدك. عيدك اليوم، عيدك. وجايبين لك جاتو كمان. ما بعد تذكروني يا عمي. يلا happy birthday to you. ايه لحظة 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 لحظة، شو هيدا؟ جاتو لعيدك. جاتو شو هيدا؟ هيدا قالب جاتو ولا قالب شمع؟ شو هول الشمعات يا نتالي؟ انتوا رفقاتي اللي عم تعملوا فيي ايه؟ 50 شمعة شو هول جايبينهم؟ ولا لا بعد ناقص تشيلوا هول الشمعات مثلا، sorry بالاذن، وتشيلوا لكم شي لمبة، شي لمبة 100 شمعة وشكوها وشيلوا هول عليهم وخلوا لمبة 100 شمعة. لا يعني انتوا رفقاتي، انه انا ما عندي امل بقى، ما عندي امل. لشو حياتي؟ لا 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 خلص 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 بعدوا عني، بعدوا عني يا عمي. شو بدكم مني؟ ولا انت كمان يا عمي شو بدكم مني؟ بس عصب بحب اكل شوكولا، اتركوني. ايه شوكولا؟ شو مفكرين يعني؟ اطلعوا من بيتي هلا، اطلعوا من بيتي، خذوهم، ما بدي، بس اطلعوا من بيتي، ما تفرجوني صورة وجهكم. لا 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 ما بقى في اصحاب، لا لا ما تغيرت الدنيا، تغيرت. لك الشمع لشو؟ هو لشو؟